السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ انايا حبيت ندير هذا الفيديو، بصح ما نطولش فيها. انا حبيت نقول واحد النقاط صغيره، خاطر شفت هذوك deux vidéos نتاع حبيبنا مول الريال والزوج مول les lunettes. Bon، مول الريال كلشي اللي قاله عنده 100%. انا مانيش عارف حل الانجليز، انا عايش في نيويورك هنا. عنده الصح كما قال 100%. تجي ترسم، تغسل الماعن، تعيش خير من الدكتور في البلاد. اللي يقول لك كما قال لك مول les lunettes هذاك الزاوج ما تكونش قاري. انا قريت في البلاد غير طاب راسي، باش ما نقولكش طابت حاجة واحدة اخرى، طاب راسي بقى والو. كملت كاع les diplômes ديتهم، ما خدمتش في البلاد. جيت هنا السيمانة الاولى بديت نخدم، الحمد لله نخلص خير من البلاد، خير من الطبيب تاع البلاد. خويا انت ماشي على بالك تنظر تقول ماشي مليحه، هبط للبلاد، هبط للبلاد وغسل تما. تقول هنايا انا نشوفهم جاو السيمانة الاولى ما قاريش، حافظ، خارجين في ال neuvième، عايشين هنا bien، يغسل المواعين bien، يخلص bien، ماشي مدلول ما والو. يدي مع التالي يقول له sir، sir، سيدي. راك عجبتك في البلاد؟ هو اخويا البلاد، هو البلاد، وقعد في البلاد اخويا، وغسل المواعين ب500,000 في الشهر، ماشي ليك حتى basket. كما قال حبيبنا مول الريال، ماشي ليك حتى basket. خويا انا نحكي تجربتي الخاصة في نيويورك. هنا يجيو ال Spanish من غواتيمالا، من المكسيك، ما قارينش حرف، يجيو هنا يخدموا، يديروا التاويل، يصيفطوا لديارهم، يصيفطوا لديارهم ويبنيو لهم الديار، يبنيو لهم الديار في بلادهم الاصليه. ما تكذبش اخويا، هضر la vérité، ما ديرلكش السجن بالغربال، la vérité. كيما وتكري ال room نيشان، تكري ال room ب 400 تعيش فيها bien. دخل هنايا تغسل مواعين، تدخل هذيك 1900 دولار في الشهر بالكريه، بال bill، phone، ب carte métro تاعها، تقابل وتعيش، تعيش بال bien، تلبس غير حر من قبل كميل، تبقى لك 900 دسها à part. غادي نقول لك لي تقلش. Bon حبيبنا، ما نطولش، راك غلط بزاف. مول الاول، الفيديو الاول تاع الريال عنده الصح. السلام عليكم.